الحمد لله غافر الذنوب وساتر العيوب وكاشف الكروب وعلام الغيوب، يعلم خائنة الأعين وما تخفي القلوب، شديد العقاب قابل التوبة ممن إليه يتوب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنتحدث عن بعض الأسباب التي تجعل الغيث يتأخر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغيثنا غيثا نافعا. قال ربي سبحانه في القرآن العظيم: إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال: يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. سورة نوح، الآيات من 1 إلى 3. إخوتي، في هذا الزمان لقد تأخر نزول الغيث ولم نسأل عن الأسباب. كلنا يتحدث عن تأخر الغيث. علينا أن نذكر أن الذنوب كثيرة ورحمة الله سبحانه وتعالى أقرب، والأعمال سيئة والله لا يصلح عمل المفسدين. وما نزل بلاء إلا بذنب، ولا كشف إلا بتوبة، وما نزلت شدة أو محنة إلا ليعلم الله سبحانه وتعالى الصابرين الصادقين من الكاذبين. فالله يختبر بالمصائب تارة وبالعقوبة تورا آخر، وما ظلمهم الله ولكن كانوا هم الظالمين. ولنعلم جميعا أن الحرب في هذا الزمان هي حرب مائية. لقد قل الماء في كل البلاد، في البلاد العربية الإسلامية وفي أوروبا. فلا تصرفنا عن الله محنة، ولا تشغلنا عن طاعته نعمة، ولا نكون كما قال سيدنا نوح في القرآن العظيم: قال نوح ربي إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارة ومكروا مكرا كبارا. واعلموا أن المعصية إذا عمت كان الغضب والعقوبة، ومن المعاصي ظهور الفاحشة، وهنا قست القلوب وماتت القلوب، والنقص في المكيال والميزان، ومنعت الزكاة، وهي من الأسباب الرئيسية التي تمنع القطر من السماء، وإخلاف الوعد والحكم بغير ما أنزل الله. فهذه كلها تسببت في كثرة الأمراض، ومنعت الغيث وإجداب المراعي وغور الآبار وتضرر العباد والبلاد والبهائم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الحبار لتموت في وكرها من ظلم الظالم، وإن البهائم تلعن العصاة إذا اشتدت السنة وأمسك الغيث. ومن المعاصي المتسببة في تأخير الغيث الغش في المعاملات، وما أكثر اليوم الغش في المعاملات، وخاصة التجارية والسلوكات، حتى أصبح العبد أن يقول: لا أنجح إلا بعملية التحيل. ومن الأسباب قطع الأرحام وقلة الحياء والعراء. قلة الحياء والعراء ما نتفرج فيه اليوم، وهو مصيبة كبرى في المسارح والغناء، حتى أصبح المسرح عندنا كلاما فاسدا، وأصبح الغناء هو بضاعة أبدان تباع وتشترى. أمسك الغيث. ومن المعاصي كذلك هو قلة الحياء أعيدها، والعراء والسب والغيبة والنميمة. فتفرق الناس أشتاتا، وكثر الباطل، وكثر التحيل على الغير، وأكل أمواس الناس بالباطل، والربا، وقتل النفس، وعدم احترام الكبار، وإهمال الصغار، وترك الفرائض التي هي رأس المال. نحن اليوم ننادي النبي صلى الله عليه وسلم كان على المنبر ذات يوم، ودخل جماعة فقالوا: يا رسول الله، لقد هلكت الشياه. فرفع يديه إلى السماء وقال: اللهم
أنزل علينا غيثا نافعا، فنزل الغيث في الحين حتى نزل الماء من سعف النخيل وابتل النبي أو تبلل النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال تعالى: قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا، وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم، يعني تغطوا، وأصروا واستكبروا استكبارا. سورة نوح. فما الحل يا أحبابي؟ إن هذه الأسباب تمنع الغيث من السماء. ها نحن اليوم نعاني من غور الأبار، الأبار ليست فيها الماء، والأرض تشكو كذلك من قلة المياه، حتى أصبح المسلم اليوم وربما سنصل في يوم ما إلى أن نتحصل على كمية ماء في ساعات معدودات. فما الحل؟ ما ضاق أمر إلا وجعل الله منه مخرجا وفرجا، فمنه يكون الخوف وفيه يكون الرجاء، ومن يكشف الكرب إذا سجا، ومن يرحم العبد إذا غسق به ليل الذنوب ودجا. لا أحد سوى رب السماء، فطوبى لمن دعاه وهنيئا لمن ناداه وقال يا الله. علينا بالتوبة بالقلب واللسان وكثرة الاستغفار وإظهار السكينة والوقار. وإن الرزق في السماء فاطلبوه يا أهل الإيمان، وأكثروا من الصدقات والإحسان فهو في كل يوم في شان. ولا تقنطوا من رحمة الله فهو يجيب دعوة الداعي إذا دعاه. وإذا تاب الناس واستغفروا وأطعموا كثر الرزق، وسقانا ربنا من بركات السماء، وأنبت لنا من بركات الأرض، وأنبت لنا الزرع، وأدر لنا الذرع، ومدنا بأموال وبنين، وجعل لنا جنات ونخيل. قال الإمام علي: ما نزل بلاء إلا بذنب، ولا رفع إلا بتوبة. فهيا نجدد الصلح مع الله، ونطهر القلوب، ونبتعد عن الشقاق والنفاق عفوا، فإن الله لا يرد عبدا يقول يا الله. هيا نتسامح، هيا نرد المظالم إلى أهلها، هيا نبر والدينا ونتجنب الكبائر والصغائر، نكثر من الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، نجعل القرآن الذي كلما تكرر حلا وعلا، نتشاور مع بعضنا، نفر إلى الله ولا نفر من الله سبحانه وتعالى. قال المولى عز وجل: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. أحبتي، إذا شبع المسلم عليه أن يشكر، وإذا جاع عليه أن يذكر. فالمسلمون لله حامدون ولفضله قاصدون، وأن بعد الكرب فرجا، وأن مع العسر يسرا، واعلموا أن الله مواهبه عظيمة وعطاياه جزيلة وألطافه جارية. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خرج سيدنا سليمان عليه السلام يستسقي، فرأى نملة مستلقية على ظهرها رافعة قوائمها إلى السماء تقول: اللهم إنا خلق من خلقك ليس لنا بناء عن سقياك. فقال سيدنا سليمان: ارجعوا فقد سقيتم بدعوة غيركم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغيثنا غيثا نافعا، وأن يلطف بنا فيما نزل، وهو واسع الكرم. يا رب ارحمنا برحمتك الواسعة، يا رب انظر إلى البهائم، يا رب لا تجعلنا من القانتين، وأنت ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.